كيما كل سمانة عندنا la liste تاع الخباشين اللي داو اعلى معدل تاع المراقبة المستمرة في ميسكم. شكون هما ال top 5 تاع هاد السمانة؟ دوك نشوفوا مع بعض. مرحبا بكم في ال top 5. La liste تاع اليوم ما تخطر حتى على بال واحد فيكم. شكون اللي تمهبل اكثر، وشكون اللي دار المشاكل اكثر، شكون اللي تشنشفت صاحبتها، وشكون اللي زرق صاحبه بالبنيات. نبداو la liste مع ضاوية. Franchement ضاوية، الحق ينقال، normalement قبل ما تجي عندنا لستار اكاديمي كون رحتي للوزن الرابح باه تنقصي شوية ال poids، parce que بينك وبين فرس النهر 100 غرام برك. سمانة nominée سمانة لا، الله يجيبها لك يا مدام رولا، والله يحفظ سيدنا راه يحل لنا تصويت باطل نتاع التيو. حلمنا كرشنا وماكلتنا مفقودة، من اللي نضونا نحصد كل ماشينا، ومن اللي خطاتني ماما شكون اللي يقرسني انا. الخباش الرابع هو ملياني. ملياني، انت ساجي وقادر على شقاك، بصح نقص شوية تحلاب وما تظلش لاصق في الضاويه. و déjà نتوما couple كاع ماشي متوالمين، كي توقفوا مع بعض ما نعرفكم جايين ولا رايحين. ماشي معناتها كي لبناني تطلق روحك ودير رايك. عس روحك، رولا سعد تقدر تسود لك السعد يا سعد وتخرجك nominée كيما صباح الخير. المروك جاتني بعيدة، الرحميني يا الكبيدة، اقعدي هنا في لبنان تعيشي سعيدة. تخرجي nominée نهبل، تروحي للمروك انتقر، الملياني للضوية والضوية للملياني. مرة في حومتنا جاتنا فيلة ظريفة يسموها الضوية، ضوات لنا حياتنا. في ال troisième position راه مقاري بو عبد الله المرعود. يا مخلوق، ملي جيت وانت تدير في المشاكل، ما خليتي شاشرة ما خليتي شيرات، مانيش عارف كاع كيف معجون انت. بصح الحق ينقال، عندك la voix شابة كيما الحمامة، بصح نقص شوية من الروشية والرعودية، راك كبير. سعدي بخيي. راني درت غلطة تاع حياتي كي جيت لستار اكاديمي، كيف نخرج؟ يرحم بوكم طلعوني nominée، زيد نصبر عليكم غير سمانة، لو كان ما تجيبونيش برا اللي كان يكون، راني نقول لكم اللي كان يكون. اما بالمركز الثاني نلقاو قدور المقرون. سي قدور، هبط شوية جناحتيك، ملي جيت وانت طايح خشين على صحابك واخرهم الطريق. Les hommes يا خو، l'araignée و لاكوست واللامجيلات، وانت تشوف قرلو في قاعة الموسيقى تولي تزقي وتعيط كيما الهجالة. انا les hommes، انا danger، انا الكل في الكل، وإذا جبتكم مكساجيا يا رولا خرجيني، واللي يزيد يشرك فمه نكسر له سنانو. وفي المرتبة الأولى تاع الخباشين تاع هذه السمانة نلقاو الياقوت مولات الشوشة. الياقوت هي أكبر ستوت، تعرف كيفاش ت attirer اللجنة وتجذب الجمهور ويديهم فوق راسهم. La voix ربي يجيب، بصح التمثيل والكاريزما على المسرح راهي دايتها الهيلدا ومطيحة عليها البق. même إلا ما داتش اللقب على بالي يبداو يعرضوها comme quoi فائزة. صوتوا شجعوني انا يا الياقوت، بلا بيا لا ستاغاك بحر بلا حوت. يا رولا يا بنت سعدود، قلبك راه معمر دود، شكون من غيري يعذب بالقيطارة والبيانو والعود؟ انا هي الياقوت الستوت. ضاوية، العمري، بو عبد الله، قدور، الياقوت، انتوما هما الخباشين للوالا في هذه السمانة. بصح عسوا رواحكم، غلطة صغيرة تسيبوا رواحكم برا. وماشي معناتها كي جبتوا مليح في المراقبة المستمرة باللي راكم رايحين تطلعوا المعدل. مازال الفرض الأول والفرض الزوج والاختبار على 60. جفت لصقت لي، مانيش مأمنة. مبروك عليك الياقوت top 1 في ميزك. ال cadeau تاعك واش راح يكون؟ يخلوك تشعلي climatiseur في الليل. شيفتيني، الله يجيبها لك. لا لا. جيبوا لي كاس ما شركت. صافي راكي باغية حاجة اكثر من climatiseur؟ ايه، راني باغية الدراهم ولا الدراهم. هما الصح يجيبوا كل. والله غير عندك الحق. شوفي معايا، شوفي ال cadeau تاعك. الياقوت، ركزي معايا مليح وحلي وذنيك. الإدارة وجدت لك زوج نتاع les cadeaux، بصح اللي قد تخيري واحد فيهم برك. خمي مليح في مستقبلك وشوفي اللي تخرج عليك طول حياتك. ال cadeau الأول يديروا لك تمديد في منحة البطالة، تبقاي ترفديها حتى تلحقي 50 سنة. يعني الإدارة تاع ستار أكاديمي عملت اتفاقية مع l'ANEM تاع وهران باه يزيدوا لك 10 سنين على السن القانوني اللي حبسوا فيه المنحة. أما ال cadeau الثاني فهو رحلة voyage، وين في ميزك؟ البنغلاديش. ومع من كون الا وحدك؟ مع عبد القادر التونسي والضاويه المروكيه، راح يلصقوا في جنابك. المهم انا راني حاولت نكره لك الخيار الثاني قدر المستطاع، وانتي دبري راسك تاردي. هيا الياقوت، نحسب لك حتى الخمسة، لو كان ما تنطقيش يروح لك les cadeaux في زوج. واحد، deux، three، quatre، cinq. التمديد تاع منحة البطالة حتى 50 سنة وانا نرفد. الياقوت تعرف صلاحها مليح، ستوتة على بالها بدراهم منحة البطالة تقدر تسافر partout في le monde entier، خير من كون خيرت voyage واحد لبنغلاديش على يد فارغة ويد ما فيهاش. حقا قبل ما ننسى، من هذا المنبر نطالب الرئيس اللبناني باش يتعلم من الرئيس الجزائري ويدير لنا منحة البطالة في لبنان، خاطرش انا هاد المعزه اللي راهي مقابلتني نتاع رولا سعد ماهيش مسوريتني وعندي الحق في المنحة لو كان يطلقوها عندنا. اما السن نتاعي فامي اللي ولدتني وما تعرفش شحال في عمري، نقدر ندير روحي مولات 20 ونخلص المنحة الى ابد الابدين. سمحوا لي نروح لهذيك الجهة ونرجع.